نعيط لصاحبي لبناني. اسمع، خلينا عندنا حاجة نسمعوها. لا لا، خليه هو عيط. اسمع، نسمعوا حاجه. خليه هو عيط. اسمع، نسمعوا حاجه. أبي صخ أبي زاري صخ أبي زاري صخ صخ. واو، اليوم عيد ميلاد ابي. اليوم عيد ميلادي. اسمع، خلينا نسمعوا، خلينا نسمعوا ابي، خلينا نسمعوا. أبي شيكاجو. أبي مبروك عليك، ومن بعد شوف cadeau دا عشية جا عندك، شوف حد ال cadeau عمرك ما شفته. حنا غني كونيا Joyeux اسمع، Joyeux anniversaire. 44. اذا عيد ميلاد. أبي Joyeux anniversaire. جيبوا لي شكرا. Bye bye أبي. ربي يحفظك. يلا. ربي يحفظك ولدي، ربي يحفظك. يلا نديروا عيد ميلاد الابي ياسين، يعطيك الصحة، حطها الابي، نديروها له لهنا، نديروها له لهنا، اوه. تبارك الله، تبارك الله، تبارك. Joyeux anniversaire ابي، عيد ميلاد سعيد، طوال الاعمار ان شاء الله في حياتك، عائلتك ان شاء الله. ان شاء الله يا رب، من نجاح لنجاح والعمر الطويل ان شاء الله حبيبي. ولكم بالبيت. شحال في عمرك ابي درك؟ قفلت 44. عين دفله. ما شاء الله، ما تبانش. تحية لكل عين دفله. العمر numéro بلال. Ah oui. البقاء لله. الحمد لله. قعدنا نكبروا. راح نختموا بواحد ال message ابي. اليوم رانا bien معك، غدوه تشوف واحد الفيديو، اعطيني ال message. سنة حلوة الزين، كل عام وانت بخير ان شاء الله، ربي يخليلك صحتك ولادك، ربي يحفظك، كل عام وانت بخير يا اخو. اوه خويا الغالي، الله يحفظك. امين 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 عبيدات. ربي يعيشك خويا امين، ربي يسترك، وانت ثاني ربي يخلي لك لولادك ان شاء الله، vraiment الله يحفظكم، ça fait plaisir.